الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم يمن كتابه ويسر حسابه واجعله في جوار النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم ارحم شهداءنا الأبرار اللهم احفظ مجاهدينا اللهم احفظ بلادنا بما تحفظ به عبادك الصالحين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
الله.